الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد. بزاف ديال المتابعين طالبونا باش نديرو لهم واحد المقارنة ما بين داسيا سانديرو وداسيا لوغان، وكيبغيو يشريو زعما شي حاجة في l'occasion. Alors خصنا نجيبو لهم زعما موديلات قدام اللي نقارنوهم. في هذا الفيديو غادي ندير لكم ان شاء الله واحد المقارنة ديال الموديل ديال 2016 ما بين داسيا سانديرو finition غتكون ديال بريستيج وداسيا لوغان لوغييت. Alors اقرب حاجة زعما اللي قدرت نجيب لكم ما بيناتهم، هذيك داسيا لوغان ال finition ديال لوغيت كانت كتخرج الدراري تقريبا معليين 13 مليون، وداسيا سانديرو خرجت ب 13 ونص، نقولوا تقريبا باش نجيبوا الحساب هو هذاك. اول حاجة المهم موديل 2016، هادو جوج ديال finitions كانوا كيخرجوا مازوت، فيهم 6 ديال الخيل، اذا تقريبا الضريبة غادي تخلصوا عليها 700 درهم، و l'assurance تقريبا كتروح ما بين 2800 درهم 3000 على حساب داكشي اللي زدتي فيه انت الزاج وداكشي. الا بغيتي ندير لكم حاجة على l'assurance راه نفصل لكم عليها. بالنسبة للقوة ديالتها كيجيو يخرجوا لنا بجوج ب 85 chevaux. ها حنا فين واصلين. ال boîte à vitesses كتجينا manuelle، alors كدوز انت بيديك ماشي automatique. Nombre ديال les rapports هما 5، زعما عدد ديال الفيتاسات فيهم 5. السرعة القصوى هذيك سانديرو كتمشي 168 واخرى 164، زعما هادشي بحال بحال. Alors هنا كنجيو لل consommation، هادي حاجة مهمة بالنسبة للدراري. هاد ال consommation ديال المدينة كتمشي لنا لوغان كتربح كت consommer غير 4.3، في حين ستيبوي كت consommer لنا 5.3. اذا كاين واحد الفرق كبير ما بين الموتور ديال سانديرو كياكل مقارنة بديال داسيا، وهذه حاجة زعما اللي ما كيتوقعهاش الواحد، كيقول لك بلي راه داسيا سانديرو راه صغيرة اذا ما غاديش تكون كت consommer كثر. Alors هاد القضية فاجاتني فاش درت انا هاد ال comparaison، زعما فاش درت هاد المقارنة هادي تفاجئت. فاش كنجيو الدراري l'autoroute، consommation ديال l'autoroute السانديرو كتاكلنا 4.1 و داسيا كتاكلنا غير 5.3، اذا tranquille زعما كاين فرق ما بيناتهم. داسيا لوغان كتربح. فاش كنجيو ال consommation mixte باقي داسيا لوغان ديما رابحه 3.8 على 4.5، وديما الدراري تقريبا هاد ال consommation راه كتختلف على ود السرعة ديالك. غير هو زعما كنقطه عامة راه اللوغان ما كت consommer ش بحالها بحال ستيبوي، هادشي اللي بيقول لكم الشركة. سميتو عليه الانبعاثات الغازية ديال CO2 هذيك كت consommer اكثر، اذا غتكون كتاكل اكثر. سانديرو كتطلق دوك الانبعاثات اكثر، وهاد الانبعاثات المهم اغلبية ديال المغاربة ما كيدجاوش فهادشي ديال البيئة وهاد التخربيق هذا، ولكن كيتسد لكم الدراري l'EGR اللي كيكون لداخل في الطوموبيل، كيسبب لكم بزاف ديال المشاكل. باش ما كانت الطوموبيل باش ما كانت l'admission ديالها ما كيطلقش CO2 بزاف، باش ما كتكون fiable كثار، باش ما كديرش لك المشاكل كثر. المهم alors catégorie هنا عطاونا berline، عطاونا quotidienne، نشوفوا شي حاجة زعما اللي نقدروا نستغلوا نشكروا ولا نمدحوا. Alors ال coffre في الليتر، هنايا ال coffre ديال داسيا لوغان فيه 510 لتر ها هي، في حين ال coffre هذيك ديالها صغير فيه 320 لتر. حاجات اللي فيهم بجوج مزيانين، عندك ال airbag وال ABS tranquille. l'EPS هذا الدراري خصو ضروري يكون في الطوموبيلات، مع الاسف ما كاينش في هاد ال finition. داسيا كانت شقاتها. ال régulateur de vitesse راه كيجي فيهم بجوج، انك كت cliquer عليه، كت cliquer على vitesse وكيبقى ثابت. Aide de stationnement فيهم زعما داك بيب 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 باش كتبغي تكون راجع باللور ولا شي حاجة. ال climatisation راه فيها، système radio، هادشي تقريبا كله ماشي مهم. هاد الحاجة ما عجبتنيش، نقطة الصراحة كتحسب اللوغان vitres électriques arrière، الكراس دوك الزاج ديال اللور كيطلع بالضو. هذيك داسيا شاريها ب 13 مليون ونص ديال سانديرو ما فيهاش، ما كيعجبنيش الصراحة هذاك التقرزيز ديالهم. Alors ordinateur de bord كاين فيهم بجوج، système de navigation بال GPS كاين في هذيك، هذاك ماشي مشكل كيركب. Alors الصراحة انا من خلال هذه المقارنة انني كنفضل داسيا لوغان، انا كنفضل انه داسيا لوغان حسن بزاف على داسيا سانديرو، من ناحية الشكل، من ناحية consommation، من ناحية ال fiabilité. Alors داسيا لوغان كتربح معنا في هذه المقارنة، واللي كيختلف معايا ولا اللي عنده شي حاجة بيقنعني بها معارض ليا يقول لنا علاش، ونخلقوا ان شاء الله تعالى واحد النقاش في التعليقات اللي يكون في الصالح العام وفي صالح هذاك المشتري مسكين اللي داخل بيشري طوموبيل. ونتمنى ان شاء الله تعالى الا غفلت على شي حاجة تقولها لي في التعليقات. تبارك الله على الجميع، ما تنساوش like واشتراك وتعليق زوين باش يحفزنا ندير لكم مقارنات اكثر. ولا بغيتي مثلا انت الطوموبيلات اللي بغيتي مهتم بيتي تشريهم قولها لي ندير لك مقارنة بيناتهم. يلا تبارك الله عليكم.